مرحبا بكم الناس الكل. اليوم مش نحكيو على réussite personnelle et plus précisément كيفاش on choisit le métier parfait. نعرفوا اليوم اللي فما برشا عباد كي سو بريبار على في بروفيسيونيل كو سوا هما مازالوا يقراو والا خرجوا من خدمه ويلوجوا على خدمه جديده وكل شيء. دونك حبينا نحكيو شويه في السوجي هذا خاطر هو سوجي تري امبورطون، سوجي d'accomplissement de soi. خاطر الانسان ديما ما يحس روحه انتيغري ويحس روحه مهم كان كي يبدا يخدم في خدمه بارفيت ولا يخدم في خدمه اللي هو يبدا فرحان بها ويبدا يسسون فيها بيان. على خاطر كيلكو سوا الدومين داكتيفيتي اللي فيه الخدمه والا الباسيون اللي عنده للفونكسيون هذيك والا لي ليان زاد اللي نجم يربطهم مع العباد اللي مش يخدم معاهم، لي كونيسونس اللي نجموا يحلوا له افير اخرى في المستقبل. به باش نحاولوا ناخذوا كيلكو بوان في كومون شوازير ان ميتي بارفي هكا شفتهم انا مهمين. دونك كيلكو بوان اللي هما نجم يكونوا مهمين ويكونوا فريمون عندهم اهميه كبيره في الشوا نتاعنا وقت اللي نبداو احنا في الديبي نتاعنا وباش نختاروا الميتيي اللي باش نعملوه، اللي باش نكونوا فيه مرتاحين، اللي مش يخولنا ان اون سو ديفلوب ونجموا نعملوا اون بون كارير بروفيسيونيل القدام. دونك من اهم الحاجات ان توا il faut choisir un métier qui n'existe pas. اش معناتها un métier qui n'existe pas؟ علاش un métier qui n'existe pas؟ كيفاش يعني؟ est-ce qu'on va l'inventer ولا مش نخترعوه ولا علاش يعني؟ الحكايه تظهر صعيبه من الاول وهو لا، خاطر احنا نعرفوا اللي احنا اكتويلمون لونفيرونمون اللي احنا نعيشوا فيه سي ان انفيرونمون ايفولوتيف يتبدل كل مره، فما حاجه جديده، فما تكنولوجي جديده، فما ايفينمون جديد، فما معلومات جدد، فما اكتشافات جدد اللي يخلي ليفولمون تاع لونفيرونمون اللي نعيشوا فيه توا ايفولوتيف. بون حتى قبل كانوا فما دي ايفولوشن والباساج من الاندستري 1.0 ل 2.0 وكذا. دونك مي كانوا فما بوتيتر مش كيما اللي نعيشوا فيه اليوم مع لي زانفونسيون في الاي تي وفي الدومينات هذوكم. دونك توا تحس الموند لو موند اي ديفنو يعني لي شانجمون ولاو اكثر رابيد واكثر نراوهم ونعيشوا فيهم ويدخلوا حتى لحياتنا الشخصيه. هذاك علاش اليوم زاد انا نشوفوا اللي فما دي ميتي كي ديسباريس، فما خدم اللي كي ديسباريس نحات فيو الوضعيه ولا لي كونديسيون اللي نعيشوا فيهم تو، وفما دي ميتي كي فوا لو جور، يعني دي ميتي جدد اللي تمبوزيهم اكتشاف جديد، تمبوزيهم ريتم جديد، تمبوزيهم ديمارش جديده نتاع خدمه كل شيء. دونك فما دي ميتي كي ديسباريس وفما دي ميتي اللي يظهروا جدد وهذا يوميا نشوفوه. دونك شكون كان يتصور باغ اكزومبل اللي 20 سنه التالي اليوم فما بوست اسمه كوميونيتي مانجر اللي هو لاهي باللي ريزو سوسيو نتاع لي زونتربريز. ان كوميونيتي مانجر سي ان بوست انتيي، وفما توا كان تدخل وتشوف لي زوفر دومبلوا تلقاو بالمئات طالبين دي كوميونيتي مانجر عباد باش تجاري لي ريزو سوسيو نتاع الشركات ونتاع لي زونتربريز وكل شيء. دونك هذيك هي كما نقولوا لامبورطونس نتاع لو بوين هذايا. فما ديجا نجمو نشوفوا زاد اللي فما دي زونتربريز كي اون شونجي ميم لور فاسون دو ترافايي جمله، يعني فما طريقه العمل نتاعهم تبدلت بالانترنت. احنا كنا نتفكروا عام 2000 كنا خايفين نستناو فيه شنو باش يصير والانترنت والاورديناتور كيفاش زعما مش ياخذ دوبل زيرو، وكنا قبل مستنسين ب 97 96 98 صح دخلنا بعضنا. دونك واليوم هنا 2020 20 سنه على الحكايه هذيك، وبالعكس الحكايه تطورت وتبدلت ولي زونتربريز يل سادابت للحاجات الجديده.
الاكتشافات الجديده وكل شيء pour continuer à exercer وكل شيء. دونك هذا الكل شنو حبيت نقول؟ حبيت نقول اللي fort probablement اللي le métier que vous allez choisir peut ne pas exister aujourd'hui. يعني ينجم يكون ماهوش موجود تو. Donc c'est à vous peut-être de l'inventer ولا de l'imposer ولا يعني الفرص ديما موجوده وديما لي شانجمون اللي قاعدين يصيروا يحلوا بيبان كبيره كبيره وتخلينا برشا الشوا. ليسونسيال انه الانسان يكون اتونسيوني، يكون يتبع لي نوفوتي، يشوف اش فما يشوف ما فماش، يحاول يكون ديما عنده معلومات جديده، يتبع لي دومين جدد، يشوف لي ميتي جدد، يقرا يطلع اكسيتيرا. دونك فما ان اوتر بوين اللي هو زاد تري امبورطون في الشوا نتاع لو ميتي بارفي. يلزمنا نختاروا ان ميتي اللي احنا نكونوا فيه بون. اش معناتها بون؟ يعني نعرفوا اللي فما des difficultés كبيره aujourd'hui à être embauché في pratiquement في les domaines الكل. يعني c'est pas facile. يعني ناخذ اكزامبل، واحد ينجم يقعد une période طويله هو يبعث في les demandes d'emploi ويشوف ويديبوز وكذا وكذا، وينجم ne trouve pas facilement خدمه ولا ما يعيطولوش في entretien باش يعدي كل شيء. دونك هذاك علاش peut-être ننصحكم انه في لي ريشيرش نتاعنا وفي الشوا نتاعنا اون سوريونت فيغ لي دومين اللي احنا اون اكسل فيهم، اللي تحس روحك انت تو بو اكسيلي فيهم. يعني تكون هذيك هي السيبل نتاعك الاولانيه، على خاطر في لي دومين اللي انت تو اكسل فيهم تنجم تو تانتيغر بلو فاسيلمون، وتنجم كيما نقولوا بلغتنا تبيع روحك خير. Que ce soit lors d'un entretien ولا من بعد après avoir été embauché في وسط الشركه في لي سيرفيس في المعاملات مع لي كوليغ وكل شيء. وحتى اللي كنتي ça sera une sorte d'estime de soi، تولي تحس في روحك اللي انت تكزيرسي في حاجه اللي انت فيها قوي واللي انت فيها تعرف. دونك هذا ما ينجم كان يقويك ويخليك تحب تطلع اكثر وتحب تقدم لقدام. وصحيح مش تقول لي من بعد فما مانيش باش نمشي، مانيش باش نجم نخدم كان في لي دومين ولا باش نكونساكري وقتي كان لي دومين اللي انا جيكسل فيهم. نقول لك سامبلومون لو كوتيديان ولا الحياه مش كلها خدمه. بوفي فوز انتريسي بالحاجات الاخرى اور وقت الخدمه. يعني تنجموا تلقاو وقت ولا تخلقوا وقت باش تهتموا بالحاجات الاخرى البرة من وقت الخدمه. تو سامبلومون الدنيا ما تقفش كان على الخدمه. فما ان بوين اخر زاد تري امبورطون اللي في الشوا نتاع لو ميتي بارفي اللي كان نحب نقول هنا ولا في الريشيرش نتاعنا. il faut pas négliger les conditions de travail. يعني واحد ما يلزموش يمشي سوريونت سولمون يلوج كان على لومبلوا كهو، يلزمو بلوتو زاد يشوف لي كونديسيون دو ترافاي اللي مش يلقى روحو فيهم ولا مش يخدم فيهم. صحيح تقول لي وقت اللي انا نحب خدمه ولا نطمح للخدمه مستعد باش نخدم نهار وليل وكذا، اوكي ما متفاهمين. مي تنجم تنجم الميتي يكون نو كوريسبون با الستيل دو في اللي انت تعيش فيه. مثلا ينجم يكون زاد تقول لي سي ان سالير باهي وكذا، اوكي نقول لك نفهمك لو سالير سي تري امبورطون، مش مي مالوروزمون مش كان لو سالير كي كونت في الشوا نتاع الميتي وكل شيء. يلزمك مثلا تخمم افواغ لي زوغير دو ترافاي مثلا اللي هي حاجه بسيطه، سورتو اذا كان انت تجير اون فامي ولا عندك حاجه. دونك فما لي زوغير دو ترافاي يلزمك تشوف باغ اكزومبل اسكو لومبلوا هذايا فما دي زوبليغاسيون باش تخدم في لي ويكاند في لي جور فيريي. اسكو تنجم tu peux demander de partir en congé à tout moment ولا لا. دونك ça dépend de votre style de vie. ماناش انا مثلا واحد يخدم جيد توريستيك مش كيما واحد يخدم اجون ادمينستراتيف. جيد توريستيك لازم يكون ان نوم دو تيران وديسپونيبل اكثر وفي الليل وفي الصباح وفي الويكاند وفي لي جور فيري، مش كيما اجون ادمينستراتيف يقول لك انا اجون ادمينستراتيف توقيت اداري ندخل تالور نخرج تالور نفطر وبعد نرجع وبعد نخدم مره وعندي لي ويكاند ولي جور فيري هذوك فيكس. دونك سا ديبون كل واحد وشنو هو ستيل دو في نتاعو ولا ستيل اللي يحب يعيش فيه. Il faut penser les conditions géographiques. Est-ce que
باش تكون بازي في بلاصه بركه، اسكو باش تنجم تخدمها ا ديستونس، اسكو اسكو ان سارتان مومون الخدمه مش تولي موبيل، مش تولي باش تلقى روحك دون لوبليغاسيون باش تخدم مثلا باش تهبط للسود تخدم، ولا باش تطلع للنور تخدم اذا كانك انت باغ اكزومبل بازي في السونتر، ولا اذا كان شركه في حد ذاتها عندها بلوزيور فيليال في الجمهوريه ولا دونك يفو فوار زاد لي كونديسيون هذوما نتاع الخدمه اسكو يتماشاو مع الريتم نتاعك في حياتك وفي دينيتك ولا لا. Qui m'encoule pour conclure pour choisir un métier qui vous convient, c'est plutôt choisir un métier qui vous permet de vivre وين انت تحب. يعني un métier اللي مش يكون convenable لك انت، c'est un métier اللي يخليك تعيش وين تحب انت في الظروف اللي انت تحبها. دونك il faut qu'on s'adapte زاد الحاجات هذيك. ما نعرفش انا مثلا ما نجمش واحد يحب يخدم فلاح وهو يسكن في وسط العاصمه مثلا، ما فماش حتى ابسط حاجه اللي تيران اغريكول باش يخدم فيهم كل شيء ماهوش موجودين. ولا واحد مثلا يسكن في الريف بعيد على المدينه كل شيء ويحب يمشي يخدم مثلا في ستاسيون دو مترو، يخدم يسوق المترو ولا يخدم حاجه، ما فهمت. دونك يلزم يكون الشوا نتاعنا كويرون ويكون متناسق مع ستيل دو في نتاعنا، مع حياتنا وين نعيشوا وعيشتنا اكسيتيرا. واذا كان فريمون انت تسون اللي انت tu as besoin de flexibilité géographique، ماكش كالكان اللي محصور تحب تحصر في بلاصه بركه، بلوتو تحس روحك اليس كي تتنقل من بلاصه لبلاصه، اليوم في البلاصه الفلانيه غدوه في البلاصه الفلانيه، تحب تعمل بوتيتر دي فواياج ما بين المدن بين البلدان. ما نعرفش penser il faut penser à travailler aux métiers qui peuvent être exercés via internet ou à distance. Déjà احنا نشوفوا توا نحكيو بيسكو في الاكtualité 2020 البانديمي نتاع الكوفيد 19 يعني فما برشا دي ميتي ضروا. شكون لي ميتي بوتيتر اللي خلاو اللي نجحوا انهم يسورمونت، ولا حتى لي بيرسون يكونوا يلقاو فرص خير نتاع خدمه وكل شيء، لي ميتي اللي كنا نجموا نكزيرسي سيهم ا ديستونس. يعني العباد اللي خلات اللي تنجم تهز الخدمه نتاعها على الدار، خدم خليك انك تخدم في الدار فيا انترنت اورديناتور، تخدم خدمتك وتقوم بالواجب نتاعك، تبعث لي رابور نتاعك، تحضر لي ستاتستيك نتاعك كل شيء، والخدمه تتواصل، تكومونيكي مع الكليونات بالتليفون، تكومونيكي بار ميل، تبعث لي زوفر نتاعك كل شيء. دونك هذوما بتاتر من اكثر لي ميتي اللي نجموا يمنعوا لي سوسيتي اللي نجموا يشدوا رواحهم في لي بيريود هذوما ديفيسيل نتاع الكوفيد 19 وكسيتيرا. دونك في الشوا نتاع الميتي زاد il faut penser les possibilités de changement d'employeur ou de poste. خاطر تنجم à un certain moment تخمم باش تنجم tu changes d'employeur ou bien tu changes de poste سواء انت حبيت تبدل ولا ظروف اخرى جات خلاتك اللي انت tu penses وقتها انك تخدم تبدل لومبلويور ولا تبدل البوست. ما نعرفش انا ان بروفيسور اللي يقري في الليتاتيك ما عندوش برشا شوا باش يمشي دو شانجمون، مش باش ينجم دان جور على لوتر مثلا يلقى فاسيلمون شانجمون ولا يبدل لومبلويور، يخلي وزاره التعليم باغ اكزومبل ويمشي يخدم في حاجه اخرى. دونك سا سرا فريمون ديال هذاك راك تشوفوا ديجا. ما صعيب انا في حياتي في تونس ريت مثلا بروفيسور ولا معلم قريت عنده اللي ما بداش حياته معلم وفيها معلم، نعرفهم الكل اللي بدا معلم وفيه معلم واللي بدا استاذ وفيه استاذ. يعني مع كل احتراماتي للمهنه هذه، للمهنه مهمه، مهنه يعني خلقت اجيال فريمون اللي قادره انها تقود البلاد هذه وتنهض بها كل شيء. دونك باش تكون عندك ليبرتي في الخدمه يلزم الخدمه سادابت للستيل دو في نتاعك، مش لانفيرس. يعني انت يلزم الخدمه ولا لومبلوا بارفي اللي لوج عليه يلزم هو يسادابت للستيل دو في نتاعك ومش العكس. خاطر اذا كان باش يصير العكس الانسان مش باش ينجم يداوم اكثر، مش باش ينجم يطاوق بوتيتر لو ريتم الحاجات باش يلقى روحه يدير دي سيتوياسيون يلزمو يخدم الوغ هو ماهوش ديسپونيبل انسي دو سويت. دونك ينجم سمينا ليشيك وينجم ما يوصلش فيها الحكايه هذيك. دونك
وفينالمون بيان سور اذا كان واحد يحب اون انديبوندونس توتال ما لازمكم كان تخمموا انكم فو كريي فوتر بروبر انتربريز ولا فوتر بروبر بروجي والا تخدموا فريلانس بور اتر ليبر وما تقعدوش مربوطين بال بال بالشوا دان امبلوا باش تخدم في انتربريز ولا باش تخدم في حاجه اخرى. فما حاجه اخرى زاده مهمه في الشوا نتاع لومبلوا بارفي سي كيل فو بلوتو بونسي على تاش اي با او سيكتور. باش معناتها مثلا انك تكون طبيب ولا انك تكون تقري ميديسين والا جورناليست تخدم في الدومين ميديكال تكتب دي زارتيكل على في الدومين ميديكال وتكون ان ريبريزونتون ميديكال ne sont pas les mêmes métiers. يعني صحيح peut-être باش تقول لي فما ان سوكل دو كونيسونس كومان اللي بحكم نحكيو لهنا على الميديسين ان ميدسان واحد يقري في الميديسين الجورناليست يكتب على الميديسين وان ريبريزونتون ميديكال في سوسيتي كي فون كي كوميرسياليز الدوايات وكل شيء. دونك لهنا صحيح فما ان سوكل دو كونيسونس كومان في الحاجات هذه. Mais il faut faire attention, chaque métier nécessite des aptitudes techniques ou pédagogiques ou rédactionnelles ou commerciales moyennes. Donc, يعني شنو يعني فما صحيح un socle de connaissances commun mais chaque métier nécessite des aptitudes معينين. نجم يكون عندك انت des aptitudes هذوك باش تعمل الميتي هذا وينجم يكون عندك des aptitudes اللي يسمحوا لك باش تعمل un autre métier mais في نفس الدومين. مهم برشا زاده ان au lieu de penser à l'entreprise il faut penser au poste. خاطر توا دو نو جور ساعات تسمع فلان ولا فلان يقول لك والله دبرت خدمه في الشركه الفلانيه وانت تعرفها اللي هي شركه كبيره وعندها دي فيليال وكل شيء بعد تشوف البوست تلقى ان بوست ميديوكر مثلا ماهوش ان بوست qui va lui permettre de développer ses connaissances ولا d'acquérir d'autres informations ولا باش يقدم ولا باش يخول وانه باش يعمل كارير. تحسوا ان بوست في نيفو معين ما فيش دي انتراكسيون كبار ما فيش ريلاسيونيل كبير ما فيش حاجه دونك مش يخف في البوست هذاك. دونك il faut في الشوا نتاعنا il faut penser vraiment au poste la tâche اللي مش تعملها. اسكو لو بوست il est riche اسكو متجدد اسكو روتينيي ماهوش روتينيي مش يخول لك انك تقدم تتعلم حاجات اخرى ولا ينجم جو بريفير انا ان بوست اللي هو ريش اللي انا نجم نتعلم منه في اون بواط صغيره كو ان بوست اللي هو مثلا صغير ما فيش شوا كبير ما فيش دي ريسبونسابيلتي كبار اما في شركه كبيره. دونك chacun de nous a sa propre façon de voir les choses. mais انا جو بريفير انه يكون بوتيتر لو بوست يكون تري ريش ويخول لك انك تتعلم برشا حاجات جديده وتنجم تقدم هكاك في الكارير بروفيسيونيل نتاعك. و دونك ان سارتان مومون زاد كي تخمم في ان ميتي تحبه ولا تحس روحك اللي انت ماشي فيه اكثر هذا زاد يخليك انك اون كونتر بارتي تخمم باش تقوي لي زابتيتود نتاعك في الدومين هذاك. مثلا انت تحب تشوف روحك انت تحب تخدم ان كوميرسيال مثلا انت دو فورماسيون كوميرسيال وانت ترى روحك مغروم بالاي تي بالتكنولوجي في الدومين هذا. دونك ما فيها باس اذا كان الواحد يحاول يقوي لي زابتيتود نتاعو ويوريونتي لو بروفيل كوميرسيال نتاعو يوريونتي اي تي يعني يليسي دو ميلونجي ولا كيما نقولوا يخلط لي دو كونيسونس هذوما ولا لي دو زابتيتود هذوما باش ينجم ينجح في بوست كيما هذا. فما المانيير دو بونسي زاد اللي هي مهمه وكل شيء اللي يلزمنا نعرفوا اللي يا با دو ميتي امبوسيبل. ما نعرفش انا مش معناتها ميتي الكل في مخاخنا عندنا حد قاعد مبهورين بيه يخدم في حاجه معينه سبورتيف ان شيرشور ان شيف دونتربريز ان انفونتور. كل واحد عنده في مخه عباد اللي وصلوا ولا يراهم كم بالنسبه ليه يحب يطمح انه يعمل كيفهم ولا يوصل يعمل حتى شويه من اللي عملوه. دونك هذاك علاش حبيت نقول اللي ما فماش ان ميتي امبوسيبل. يعني مانيش لنا باش نصغروا الدومين نتاع الشوا نتاعنا ولا ديما نخليو ليسبري نتاعنا اوفير. ما فماش ان ميتي امبوسيبل. كان جاو فما دي ميتي امبوسيبل راهو ما شفناش دي زاسترونوت وراهو العباد ما طلعوش للاسباس الفوق. دونك
لهنا l'important c'est que si on veut on peut يعني اذا كان انسان يحب يوصل للحاجه هذيك il doit mettre tout en œuvre باش يوصل للحكايه هذيك. لازم يكون عنده كونفيونس في روحه ويلزم يتعب ويتعلم ويقرا ويحاول يطلع باش يوصل للحاجات هذيك ولا يوصل للبوست اللي هو يطمح انه يخدم فيه. tout en sachant زاد اللي صحيح مش تقول لي مش اي واحد يحب باش يوصل البوست هذاك باش يوصل له. صحيح فما دي بوست اللي هما qui peuvent demander une technicité avancée ou des technicités très développées. وفما دي بوست زاد اللي هما ينجموا يكونوا صعاب عندها خاطر فما qui sont trop sollicités etc. donc اذا كان الانسان عنده لونفي باش يعمل الميتي هذاك والا يحس في روحه عنده الكاباسيتي باش يوصل اوكوبي سو ميتي ولا غيره نتصور حتى شيء ما نجم يوقفه. يلزمه هو يمن بروحه ويلزمه يقدم قدام ويحاول انه يلمي توت اون اوفر باش يوصل للوبجيكتيف نتاعو. ان بوين اخر زاد كي تري امبورطون في الشوا نتاع الميتي métier parfait, c'est le fait d'être flexible. Comme tu vois, on parle souvent كسرونا راسنا à un certain moment بحكاية يلزم الفلكسيبيليتي في l'entreprise ou le polyvalence ou كل شيء. C'est vrai que la société évolue rapidement. يعني نجم واحد مسكر على روحه في دومين معين في حاجة معين يقوم بعد عام ولا عامين يلقى السوسيتي تبدلت يلقى لي بروسيدور تبدلوا كل شيء. دونك هو اذا كان ما يسعاش باش يحسن روحه باش يكون فليكسيبل مش حتى فليكسيبل حتى بور اكسبتي لي شانجمون. خاطر فما عباد اللي ما نكسبتو با لي شانجمون تحط ستوب من الاول ويحبوا ما يخرجوش من الزون دو كونفور نتاعهم. لا انا نقول il faut être flexible, il faut être preneur. هي ما يسالش essayer de découvrir حاول تعمل دي با pour changer accepter le changement. ماهوش بالضروره مش يكون خايب ينجم يرجع لك بالنفع ينجم يخليك تتحسن ينجم يخليك تكتشف حاجات في روحك انت ما كنتش تعرفهم. دونك il faut être flexible في الشوا نتاع الميتي نتاعكم نهار اخر. وساعات زاد نجمو نلقاو احنا في دي سيتوياسيون ان on se trouve amené à changer d'emploi périodiquement ou à changer de poste. Donc ou à exercer plusieurs professions في حياتك كامله. دونك سي بيان ديتر فليكسيبل. هذا يخليك حاضر ا تو مومون باش تكون ريسيبتيف باش تاخذ معلومات جديده باش تتعلم دي ميثود جدد باش تنجم تنجح وتقدم القدام. Donc باش pour bien se préparer les changements اللي نجموا يطرقوا على حياتنا professionnelle, il faut être capable de changer en fonction du changement voilà en fonction du changement des besoins نتاعنا. خاطر فما les besoins changent. l'évolution des marchés, les marchés évoluent تتبدل les marchés يتبدلوا مش كيما الحاجات اللي المهمين توا في وقتنا توا في المارشي توا اللي تخدم عليهم العباد سواء لي سوليسيون ولا لي برودوي كل شيء كو الحاجات اللي مش نجم تجي ولا اللي ما ظهرتش توا. دونك il faut être prêt à changer زاد en fonction de l'évolution des marchés. ou un point très important qu'il ne faut pas négliger, c'est selon les aspirations personnelles. سمعت يعني كل واحد عنده طموحاته. انا نحب نبدل في روحي على خاطرني نطمح اني ندخل اكثر للدومين هذاك. نحب نتعلم الحاجه هذه على خاطرني سمعت اللي فما دون ان موين تيرم يصير شونجمون في الحكايه هذه. فما حاجات تخدم بالطريقه هذه ولا حاجات تخدم بالطريقه الاخرى. Donc pour maîtriser ces évolutions et ces changements au lieu de les subir, miser sur la formation. Donc je معناتها يعني ساعات فما في لي شونجمون نشوفوا عباد
elle subit les changements. الكل هذيك حاجة ثقيلة عليهم و ils n'arrivent pas à s'adapter ويتعبوا في خدمهم و ils se trouvent parfois obligés de quitter leur poste ou de changer de carrière. J'aime là voilà de changer de donc au lieu de subir في بلاصة ما نقعدوا فيكس وما نخموش وما نحاولوش وما نسعاوش ان نحسنوا من روحنا ونقدموا يعني plutôt il faut faire ça يعني il faut الانسان لازم يكون ديما بخي ويكون ريسبتيف يحاول يطلع اش فما اش ما فماش باش au moment où يصير الشونجمون يلقى روحه حاضر sur tous les plans psychiques ou techniques وكل شيء donc فوالا دونك هذا هو زاد مهم انه زاد نكونوا ديما اون بيرمانونس اون تران دابروندر دي نوفيل حاجات هذه ديما ناكد عليها لازم ديما نكونوا منفتحين على لي نوفوتي شنو صاير شنو اللي ما اللي نجم يصير نجموا زاد اون بو فاري نو باسيون اليوم انت عندك باسيون في حاجه تنجم تميل روحك بشويه بشويه باش تكون عندك باسيون في حاجه اخرى خاطر لي باسيون زاد هذوكم ما هم كان ils vont contribuer à l'amélioration تاعك انت sur le plan personnel sur le plan professionnel ou sur tous les plans de la vie نتمنى ان نكون ديسكوتيت معكم السوجي هذا وان شاء الله تعطيوه الاهميه والقيمه اللي لازمه فوالا ان شاء الله نتقابلوا في فرصه اخرى في باش نحكيو على سوجي اخر والا اكtualité ان شاء الله ميرسي بسلامه